السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم فيديو جديد على القناة. بغيت نشارك معكم العسل، واخا فايته مشاركة معكم العام اللي فات، ولكن هاد العسل الصراحة كتجيني رائعة بزاف، كتبري في المعسلات وكتشرب لك الشباكيه ولا البريوات ولا اي حاجة. المهم كناخذوا 2 كيلو ديال السكر سنيده، من الاحسن تكون رقيقه. كناخذوا غير كاس وكندوبوه على العافية، تكون مهله على في الكوكوت هكا على العافية مهله، وكنحركوه غير باليدين ديال الكوكوت حتى كيذوب. من كيذوب كله زعما عاد كنضيف 2 كيلو ديال السكر سنيده كاملة. هنايا حذاري تسبقوا الماء هو الاول، لا كنطفيو العافية وكنديروا السكر سنيده، عاد كنكبوا يطرو ديال الماء ونص حامضه مقطعه هكا دوائر. انا ما كنديرش المنسمات، كنخلي غير المزهر والمسكه الحرة اللي باينين في هكا في المعسلات ديالي. صافي كنسد عليه. من كنسد عليه كنحسب ساعة الا ربع، يعني ساعة الا ربع بالتحديد. كنحل عليه العافية تكون متوسطه، ما تكونش مجهده، الا درتوها مجهده بحال غيتخطف لكم ويقدر يتحجر لكم. صافي من كنحل عليه لقيتو باقي شوية خاصو يزيد، لان العافية خليتها شوية مهله. كنخليه يغلى واحد شوية، وانا كناخذ معلقه هكا في طبيصيل كنجربو في الثلاجة وكنشوف القوام ديالو. هنايا راه باقي يلاه بردي واحد شوية، يعني كنخليه من الاحسن خليوه يبات ليلة كاملة، باش منها كتاكدوا انه هو صدق لكم ولا لا. وباش تعرفوا انه صدق لكم كتحركوا حتى لتحت، يعني المعلقة كتشدوها كتحركوا حتى لتحت ديال الطاوه. الا طلعت لكم السكر سنيده، لان السكر سنيده كيتستى وكيهبط لتحت، الا تحجر لكم ما كيبانش. نتوما غادي تعسلوا مثلا الشباكيه ولا البريوات، راه غادي تجلس واحد المدة غير تبرد العسل غادي يطلع لكم السكر سنيده الفوق. فمن الاحسن خاصكم تجربوا، يعني تغرقوا هذيك المغرفه حتى لتحت وطلعوا شوفوا واش غادي يطلع لكم السكر سنيده ولا لا. الا ما طلع لكمش راه ناجح. هنا خليته ثابت، ها نتوما تتشوفوا القوام ديالو، يعني عاقد مزيان. هذا هو القوام ديالو باش ديروا البريوات ولا باش يشرب لكم المعسلات. هنا كندير انا المسكه الحرة مدقوقه مع واحد شوية ديال السكر حتى كيرجع، يعني كتجي ترجع غبرة، عاد كنديرها في العسل باش كتعطي واحد الريحة رائعة بزاف. ما كنديرش انا المسكه الحرة يعني حب من الاول مع السكر، لا كندير حتى كيبرد، كنديرها زعما حتى كيبرد العسل وكيسالي لا غدالي، عاد كنديرها باش كتعطي واحد الرويحه غزاله. والمزهر كندير حتى المزهر، راه هنا ما سجلتش المزهر. صافي هانتوما شفتوا باش كتعرفوه راه ناجح، كتبقاو تقلبوا لتحت واش راه كاينه سنيده لتحت ولا لا. وهذا هو الطريقة ديالي في العسل. كنتمناكم التوفيق.